جبنا جبس تغاريد. يا اخوان، يا اخوات، الف واحد راسلنا على جبس تغاريد. يا اخي، هو كله بربع دينار، وثانيا ما يطلع فلوس. جيب لك set، جيب لك كرتون، جيب لك 4 اكياس بلف ويطلع لك فلوس. والله ماكو هيك. وثانيا ما بقى شيء ندخل 10 K، ما بقى شيء ندخل 10 K. وهسه انا ساد الباب وغافله، يفترون ورا على مود الفلوس. هسه راح اشتري شبس. وين الله تطلع لي ورقه، اسوي عملية الخشمي، اسوي شفايفي، اعدل وجهي. كملوا الفيديو للنهاية حبايب قلبي، طولنا وياكم بالشرح. راح نفتحهن وهسه قدامكم، ترى مصداقية وثقه، شركات التغاريد. هسه حاليا جايب 6، انا 6. يا الله يا الله يا الله يا الله، هذا بحظنا وبحظ العراق وجميع كلها. زربه ما ابي، هذا بحظي. يا تفشلنا، اطلع خراب عنا. هذا بحظكم. الله اكبر، بعد واحد، بعد واحد والله. ماكو. ما فرقتني. يا الله، كل شيء ما طلع. بعد ما افتح عليك لو يجي يا هو، فهمت لو لا؟ ان شاء الله راح نغير الشبس. وحبايب قلبي، وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسى تدوس الزائد، متابعه و like وتعليق وعاد نشر، وانتظرونا الفيديو الجاي ونقول bye bye. انتظرونا الشبس ابو جنه، for ابو جنة.